السلام عليكم. اليوم غادي نشارك معكم مجموعة ديال التخفيضات اللي هي مهمة اللي كاينه في مرجان في جميع المواد، كالديكورات والاواني وكذلك المواد الغذائيه. اول حاجة غنبدا بها هاد les étagères ديال la corde، 50 سنتيمتر على 13. الصراحة زوينين، كيجيو في الجريدة اولا عندك البالكون اولا اي بلاصة تقدري ديري فيها. الشكل ديالهم زوين، الثمن ديالهم 37 درهم بعد ما كانوا ب 65 درهم. شارك معاهم هاد les plateaux اللي العود مصبوغ بالكحل والوسط ديالو كاينه ديك الشبكة ديال البامبو، يعني واخا يقيسوا الماء ما يخاف من حتى شي حاجة. هذا صغير، هذا متوسط، غادي يهز حتى 6 ديال وجوج ترموسات. وكاين داير 219 درهم، وكاين اللي كبر منه كذلك حتى هو نفس. كتشوفوا الشكل ديالو زوين راقي، غادي يجيو فيه ترموسات مع les tasses، غيجي صراحة ديالو هماوي بزاف. فالثمن ديالو كذلك 259. هادو هما اللي ولاو دابا la tendance ديال دابا، هاد الشكل هذا كيجي راقي في الحطه ما شاء الله. وكذلك فيه المربع ديالو، فيه المربع وفيه المربع الكبير كيف غادي نوريكم دابا. ها انتم الشكل ديال المربع كي كيجي، حتى هو كيجي رائع، عود مصبوغ والوسط ديالو هذيك الشبكة ديال البامبو. هذا الشكل هذا ما كيزلقوش فيه الكيسان، تحتاجيش انك ديري فيه الفراشة الوسط لانه déjà الشكل ديالو راقي وزوين، واخا يقيسوا الماء ما كيطرى ليه والو. فهذا المربع عفوا كيدير 139 درهم. كيف كتشوفوا حتى هو فيه الكبير وفيه الصغير، صراحة الشكل ديالو هماوي. كذلك كاين هذا الشكل هذا ديال البامبو، هذا البلاطو هذا ديال العود بالرجيلات 189 درهم، عنده الرجيلات لتحت. ها واخا يقيس الماء كتغسليه ما تخافي ما حتى شي حاجة. بامبو معروف انه ما كيتاثرش بالماء، الشكل ديالو كذلك راقي. وكذلك غنشارك معكم هاد الكيسان هادو اللي صراحة قوني وزوينين بزاف، 24 كاس كيف كتشوفوا ب les tasses ديالهم، 24 كاس ب les tasses ديالهم. صراحة حطاه ماويه في شي صينية ذهبية غادي يجيو رائعين. فيهم جوج اشكال دورين وكاينين الكبيبرين. صراحة هاد الشكل هذا اللي بغى يحلق على هادو دايرين 259 درهم، يعني 260، 24 كاس ب les tasses ديالهم، فيهم جوج اشكال. وكاين اللي غنوريكم دابا، هذا حتى هو زوين، الشكل ديالو حتى هو راقي وهماوي. كذلك غيجي صوينيه ذهبية وشي بريريد كذلك بذهبي. صراحة هاد الشكل هذا راقي، غادي يجي حطاه هماويه ب les tasses ديالهم. كذلك les tasses الالوان بحال الشكل ديال الكيسان، والثمن ديالهم كذلك 200، 12 كاس مع les sous-tasses ديالو. وشوفوا معايا هاد les coussins هادو صراحة زوينين بزاف، رطيطبين وفيهم داك la ouate لداخل خفيف كي الريشه، فيهم بزاف ديال les motifs، ولكن الثمن فيهم رائع. انتم جميع les couleurs اللي بغيتو حتى هما دايرين فيهم تخفيضات. شوفوا الثمن اللي داير، غادي نفاجئكم بالثمن ديالهم. شوفوا الثمن غنوريكم، شوفوا شحال دايرين بعد ما كانوا 66 درهم الوحدة، دابا ولات ب 23، دايرين فيهم تخفيضات. غنشارك لكم هاد ثلاثة ديال les saladiers، ثلاثة ب 44 درهم. هانتوما saladier كيف كتشوفوا كبيبرين، كاينه الكبيرة كاينه المتوسطة وكاينه الصغيرة، غير ب 44 درهم. كاين فيهم جميع les couleurs، كاين الالوان هذا البيج وكاين داك اللون الاخر. كيف كتشوفوا ثلاثة ب 44 درهم، حتى هما فيهم تخفيض هنايا. صراحة هادو زوينين بزاف. وكاين هاد السوبيرات هادو اربعة كيف كتشوفوا سوبيرات ب 39 درهم وكبيبرين ما شاء الله كبيبرين. المهم بالنسبة لهاد les saladiers بثلاثة بيهم، كيف كتشوفوا بلي انهم تيديروا 44 درهم، كذلك فيهم تخفيضات كيف كتشوفوا 44 درهم بعد ما كانوا انهم الثمن ديالهم فايت 60 درهم. كاينين هاد les étagères بثلاثة، ثلاثة ديال les étagères ب les roulettes ديالهم بالروايد ديالهم، ثلاثة ديال الخضرة اولا الدير اولا تستعملوا على حسب الحاجة، ولكن غالبا كيستعملوهم للخضره. هادو فيهم حتى هما فيهم تخفيضات، صراحة زوين بزاف. الثمن ديالهم 65 درهم بعد ما كانوا ب 85 درهم. الثمن ديالهم دابا 1300 ريال ب 19 1700 ريال. كيف كتشوفوا فيهم بزاف ديال les couleurs، فيهم هذا الاخضر، فيهم كذلك اللون ال rose، وكذلك كاينين الصغار غنوريكم حتى هما ثلاثة دايرين ليهم 32 درهم، يعني 640 ريال بثلاثة. من بين التخفيضات كاينه كذلك هاد la fontaine، هاد la fontaine هادي بعد هادي 5 يطرو. هاد distributeur de liquide، يعني تدير فيهم اللي بغيتي. كاينه هادي 5 يطرو، لان كتسد باحكام، اولا كدير فيها الماء او العصير او الحامض والماء على حسب الحاجه. هادو 5 يطرو دايرة 54 درهم. كذلك حداها 5 يطرو، 5 يطرو كيف كتشوفوا، 5 يطرو بعد ما كانت ب 70 درهم رجعوها 54 درهم. كاينه هذه 4 يطرو، 4 كانت ب 90 درهم رجعوها كذلك رجعوها ل 50 درهم. دير 4 يطرو 50 درهم، و5 يطرو دايرة 54 درهم. بالنسبة لهاد القراعي على حسب الحاجه، اما العصير او الحامض او الزيت، كل واحد كيستعملهم على حسب الحاجه، لانهم كيهزوا 5 لتر، كيدار فيهم حتى الماء. كذلك كاين هاد les poubelles، poubelles هادو اللي كيهزوا 10 لتر، فيهم كذلك تخفيض، 10 كيلو، 10 لتر ليهم 50، 45 درهم عفوا، يعني 945 درهم اللي دايرين لهاد les poubelles هادو. كذلك كاينين هاد المقالي هاد بهم دايرين فيهم واحد الثمن رائع، هما صراحة ثقيلين. انا حتى جربتها، انا خديت وحده بيديا اللي وجربتها ولقيتها فعلا ثقيله. كاينين فيهم ثلاثة ديال les tailles، ها هي كيف كتشوفوا، صراحة مقيله ثقيلة، كيكونوا ثقال، ما تيحرقوا ما تيلصقوا. كاينه كيبداو من 18 سنتيمتر، ها نتوما كيف كتشوفوا كتب سنتيمتر، 22، 26، والثمن ديالهم هي 200 درهم، 190، يعني 4000 ريال. كاينه هذه صراحة عجبتني، la marque بابيا، ثقيلة بالنسبة اللي ما باغيش يستهلك الزيت بزاف، اللي بغى يقلي شي حاجة وما يستهلكش الزيت بزاف. وكذلك الشبكة ديالها زوينه، الثمن ديالها 89 درهم اولا 90 درهم، يعني 1800 درهم. الكاسرونه عجبتني حيت ثقيلة بزاف. كاين هاد المخدات هادو ديال دوليدول، la ouate اللي مزيان اللي ضد الحساسيه، وصراحة رطبين بزاف، وحتى هما فيهم تخفيضات، صراحة زوينين، كيديو النوم الناس بزاف. دايرين 89 اولا 90 درهم، 1800 بعد 115 درهم. صراحة كاينين تخفيضات كثيرة هاد الايام في مرجان، كتشمل هاد التخفيضات كذلك المواد الغذائية. بالنسبة لهاد les sacs de goûter مزيانه، يعني كتصبر وكتسخن، لان في الداخل ديالها الومنيوم. دايرة 120 درهم، ولكن شي حاجة زوينة، شي حاجة مخدومة، يعني كل les sacs اللي كدوز بهم شهر ويتقطعوا، ولكن هذا شوفي الداخل ديالهم فيهم داك الالومنيوم، يعني مخدومين باحكام. دايرين 129 درهم، 600 ريال. كتشوفوا حاجة نقية ومخدومه مزيان، صراحة زوينين، يعني حاجة مزيانه. كذلك كاينين هاد les boîtes، ثلاثة ديال les boîtes كيف قال. ثلاثة ديال les boîtes ب 29 درهم، فيهم تخفيضات حتى همايا كانوا بثمن ونقصوا منهم تقريبا واحد 40% ديال التخفيضات. كيف كتشوفوا دايرين ليهم 29 درهم، ثلاثة د les boîtes 29 درهم بثلاثة بهم. كذلك كاينه هاد la boîte هادي كتهز 3 لتر، غير كتدفع ديك القفاله يعني كتسد باحكام، 29 درهم يعني 600 ريال، 29 درهم فاصلة 90 يعني 600 ريال. حتى هي كتسد باحكام، كتهز 3 لتر. هنايا كاتبين boîte alimentaire، صراحة البلاستيك كله مضر بالصحه. كذلك كاينه هذه boîte alimentaire، هذه كيف كتشوفوا حيه ديري فيها اي حاجة بغيتي في الثلاجه، دايرة 24 درهم. اما بالنسبة للكؤوس فكذلك فيها تخفيضات هامة في جميع الاشكال. كاين هذا الكاس هذا ب 15 درهم، كاين هذا ب9 ديال الدراهم، هذا فيه تخفيض، البديع ديالهم زوين. كاين هذا كذلك 9 ديال الدراهم، هذا 9 ديال الدراهم، البديع ديالهم صراحة زوين. هذا كان ب 12 درهم رجعوه 9 دراهم، كذلك هذا كان 12 درهم، كلهم 9 دراهم، يعني كاينين تخفيضات رائعة. بالنسبة لهذا الكاس كان 27 درهم ورجعوه ب 15 درهم، هذا كذلك كان 28 رجعوه 13 درهم. هذا الماء هذا ما فيش تخفيض، باقي ب 50 درهم. كاين واحد style هذا 30 درهم، هذا ما فيش تخفيض. هذا ال mug هذا او هذا الكاس هذا ما فيش تخفيض، ولكن الشكل ديالو. بالنسبة لهذا الكاس هذا ما فيش تخفيض، ولكن الشكل ديالو زوين بزاف، داير 36 درهم. deux conserve aluminium، يعني الشكل ديالو على شكل الومنيوم. كاين هاد الكيسان هادو دايرين 14.95، ديك 95 ديما تيديروها صغيرة، ولكن في la caisse ما يعقلوش عليك تيحسبوها عليك. هاد الكيسان دايرين 15 درهم يعني 300 ريال. هاد القريعات، هاد القريعه صراحة زوين، الزاج ديالهم صافي والغلاقه ديالهم ديال الومنيوم وكيتسدوا باحكام، ب25 درهم الوحدة، 25 درهم تسد باحكام، والزاج ديالهم صافي صافي كيف كتشوفوا. كاينين كلهم 20 درهم، صراحة زوينين لانهم كيتسدوا باحكام، واحسن حاجة فيهم انهم لان اي حاجة كتسد باحكام كتصلح العطريه. دايرين 25 درهم عفوا ماشي 29. كاينين هاد القراعي هادو، كاين هاد الكوكي هاد الكبير هذا كان كيلو ونص، عنده واحد الغلاقه ديال السيليكون كيتسد باحكام، كدير فيه اولا البسكوي او les bonbons chocolat، كيدير 99 درهم. هذه كذلك كتسد باحكام، هاد القرعة هذه اللي الزاج ديالها صافي كيف كتشوفوا. هادو كلهم دايرين 39 درهم، هادو داير 39 درهم، الزاج ديالهم صافي، كيهزو 500 لتر يعني نص كيلو. كاين هادي اللي كبيبره بزاف اللي فيها 2 كيلو كتهز هادي، والغلاق الزاج، الشكل ديالها زوين بزاف، ديري فيها les bonbons، ديري فيها les macarons، ديري فيها بغيتي. الثمن ديالها 70 درهم، العبار ديالها. كاينه هادي اللي تحت منها كتهز العبار ديالها كيلو، الثمن ديالها 65 درهم يعني 1300. هادي الثالثة بلاتي نقادهم، غادي نجيب الثالثة اللي هي هذيك راه عليها هنايا، غادي نحاول نقادهم. الثالثة هي هذه فيها 59 درهم، هذه هي درهم، والصغيرة 55 درهم يعني 1100، يعني 1100 1300، والكبيرة 1400. صراحة الديكور ديالهم زوين، اللي عجبني فيهم ان عندهم السيليكون وكيتسدوا بالاحكام. وإلا وصلتوا لهنايا ما تنسونيش من like ديالكم ومن الاشتراك ديالكم وشي تعليق محفز باش نشارك معكم بعض العروض ان شاء الله. غنشارك معكم اخر عرض هو هذا، اخر منتوج عفوا، هاد la chaise camping. بالنسبة للثمن ديالو 500 درهم، صراحة هو très confortable يعني مريح زوين بزاف، الثمن ديالو 500 درهم. والى هنايا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله.